هكذا استعدت مدينة زوريخ كباقي المدن السويسرية الأخرى لاستقبال رأس السنة الجديدة، حيث نفضت عنها غبار طابعها الاقتصادي والصناعي لتزين أغلب شوارعها بأشجار عيد الميلاد والإضاءة والزينة لتظهر في أبهى حلة لساكنة المدينة وزوارها. سأحتفل مع أصدقائي وسنتناول وجبة العشاء معا، وبعد ذلك سنلتحق ببحيرة زوريخ لمشاهدة الألعاب النارية، وأتمنى أن أكون السنة المقبلة بصحة جيدة وكذلك عائلتي وكل الناس، كما أتمنى أن تدوم هذه السعادة التي أشعر بها الآن في المستقبل. ويحرص السويسريين خلال هذه الليلة على إحياء مجموعة من التقاليد والعادات التي طبع تاريخ سويسرا من خلال إعداد أطباق خاصة بهذه المناسبة كأكلة راكليت وتناولها رفقة العائلة وتبادل الزيارات والتهاني والهدايا بين أفراد العائلة والأصدقاء. بالنسبة لي هذه السنة سأحتفل مع أصدقائي برأس السنة الجديدة، لن أقوم بحفل كبير كما هي العادة من قبل، لكن سأقضي الليلة مع أصدقائي وبعض من أفراد عائلتي. أتمنى أن تكون السنة القادمة خالية من الحروب والإرهاب، وأن يتم إيجاد حل للقضية السورية والشرق الأوسط، كما أتمنى أن يسود الأمن ليس في أوروبا وبرلين وحدهما بل في باقي دول العالم. وتجمهر الآلاف من سكان المدينة وزوارها على ضفاف نهر ليمات وبحيرة زوريخ للاحتفال والاستمتاع بالعروض الموسيقية الحية. ومع منتصف الليل أضاءت سماء زوريخ مع بداية عروض الألعاب النارية والشهب الاصطناعية التي تحظى بشعبية كبيرة سواء بين الأفراد أو التي تقيمها بلدية المدينة، ودقت أجراس الكنائس معلنة عن ولادة سنة جديدة. يشكل بالنسبة لرأس السنة مناسبة للاحتفال والفرحة وتبادل الزيارات وتناول وجبة العشاء رفقة الأصدقاء. هذه السنة سنتناول أكلا لبنانيا وبعد ذلك سنذهب للاحتفال في بحيرة زوريخ، وأتمنى لي صحة جيدة وكل الأشياء الجيدة. وعرفت هذه الاحتفالات بعض الإجراءات الأمنية المشددة، حيث كثفت شرطة المدينة من إجراءاتها الأمنية عقب حادثة الدهس بالشاحنة التي تعرض لها أحد الأسواق الخاصة بأعياد الميلاد ببرلين. وعموما فإن الاحتفالات قد مرت في ظروف عادية إذ لم تشهد أي مناوشات أو مشادات بين المحتفلين الذين كانوا غاية في التفاهم والتسامح مع بعضهم البعض. إذا كان حفل رأس السنة يحمل بعض الدلالات الدينية عند فئة قليلة من السويسريين، فإن السواد الأعظم منهم لا يجدون فيه إلا مناسبة للاحتفال وتبادل الزيارات والهدايا وإعداد الأطعمة الخاصة بهذه المناسبة. الغالي محمد رشاجدة، زوريخ.